في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا حزبه أمر قال: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأعظم من هذا دعوة ذي النون عليه السلام التي ما دعا بها مكروب قط إلا فرج الله عنه. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. فهذه بشارة لكل مؤمن وقع في كرب أن الله سينجيه منه على قدر إيمانه بربه. وتأملوا في دعوة ذي النون، ليس فيها طلب الفرج وكشف الكرب، بل وحد ربه وعرض فقره وحاله إلى الله فكشف الله كربته، لأن الله عند المنكسرة قلوبهم. فإلى كل مكروب كلمات لا تثبت أمامها عظائم الكروب. في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا حزبه أمر قال: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. فإنه ما دفعت شدائد الدنيا وأهوال الآخرة بأعظم من توحيد الله. فمن علق قلبه بالله فرج الله كربته وأذهب الله عنه همه وما أحزنه. والله يذيق العبد مرارة الكسر قبل حلاوة الجبر. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله أإله مع الله قليلا ما تذكرون. تريد أن ترى فرج الله بعينيك؟ كرر ما أوصى به رسولك صلى الله عليه وسلم، فقال: إذا أصاب أحدكم غم أو كرب فليقل: الله الله ربي لا أشرك به شيئا. فكم من مكروب أدمن هذه الكلمات فكشف الله كربته وكان الله عند حاجته. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.